بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولاي محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي هي وصفة رائعة وجميلة جدا، وهي طريقة تحضير زيت الحامض أو السيترون. كما تعرفون بأن السيترون عنده فوائد جد رائعة، لأنه غني بالحمضيات ورائع جدا بالنسبة للجسم وللشعر. فزيت الحامض أو زيت السيترون عندها فوائد جد رائعة، بالنسبة أنها تطهر الجسم، تنقي المسامات في البشرة، أيضا تفتح المناطق الغامقة في الجسم، وأيضا مزيل بالنسبة للشعر، مزيل للقشرة في الشعر. فأنا أنصحكم نصيحة بأن تستعملوا هذه زيت السيترون، تستعملونها ليلا، لا تتعرضون فيها إلى الشمس، تستعملونها ليلا بالنسبة للشعر أو للجسم. فهي رائعة جدا ومفيدة للجسم. الآن سوف نمر إلى طريقة تحضير زيت الحامض. نقوم ببطر ببشر الحامض كما ترون بالمبشرة. نقوم ببشرها جيدا. بعدما بشرنا السيترون كما ترون، سوف نقوم بوضع زيت نباتية عليه، إما زيت نباتية أو زيت اللوز أو الزيت التي تناسب بشرتكم فاستعملوها. فنقوم بوضع الزيت على الحامض هكذا كما ترون، ثم نقوم بوضعه في حمام مريم كما ترون. فنقوم بتحريكه ونتركه مدة 10 دقائق، ونقوم بتحريكه مرات تلو المرات. فنضعه قليلا ونقوم بتحريكه مرة أخرى. بعدما قمنا بغليه مدة 10 دقائق كما ترون، نقوم الآن بتصفيته في قنينة زجاجية كما ترون. بعد أن قمنا بتصفيته نصفيه في قنينة، نقوم بعصر بقايا الزيت المتواجدة مع الحامض فيه، كما ترون أصبح
زيت. أصبحت زيت السيترون أو زيت الحامض جاهزة كما ترون، هكذا يكون لونها. فهي جد رائعة على الجسم، ونقوم بدلكها جيدا كما ترى على البشرة. فهي رائعة جدا. أتمنى أن تكون أعجبتكم الوصفة، ولا تنسونا من الاشتراك ودعم القناة بتفاعلكم وبتواصلكم. نلتقي بكم مرة أخرى إن شاء الله في وصفة جديدة.